Hello, salut l'équipe, j'espère que vous allez bien. Moi ça va, alhamdoulilah. Donc je suis là pour une nouvelle vidéo. Là on va نديرو فيها immunologie. J'espère que مالكم راهم بخير في هاد لا période تاع كورونا. J'espère que فاميلتكم كامل راهي بخير. Donc justement انا رايحين نكملوا immuno. Donc إلا شفيتو la dernière fois اللي درنا immunologie هضرنا على la réponse immunitaire innée وحبسنا في le point تاع la phagocytose. قلت لكم بلي فيها 4 grandes étapes وقلت لكم نديروها في une autre vidéo. Donc exactement رانا رايحين نديروها اليوم. Donc on va faire les 4 grandes étapes تاع la phagocytose اللي هي البلعامة. و y a rien de spécial normalement ما كان حتى حاجة جديدة عليكم parce que c'est presque كيما terminal. Du coup voilà on commence. ما تنساوش الا ما راكمش مابونيين في انستغرام فيسبوك نخليه هنايا انستغرام ديالي ونخليه هنا لاباج فيسبوك ديالي. Et voilà, let's go. Donc la phagocytose فيها 4 grandes étapes ou la 4 phases si on veut dire. Donc هنايا الحاجة الأولى اللي لازم تعرفوها خاوة c'est que la phagocytose n'importe quel واحد نقولوا فاغوسيتوز شكون يديرها ديريكتومون ماكروفاج. في راسكم توجور باللي لا فاغوسيتوز يساوي بليعه كبيره. نو با فورسيمون لي غا. ان فيت لا فاغوسيتوز يديروها كامل لي سيلول فاغوسيتير. parmi les cellules phagocytaires pardon, je cite comme exemple les cellules dendritiques. Par exemple les neutrophils هادوما يقدروا تاني تيديروا فاغوسيتوز. تما ماشي تجي في راسكم كلمه فاغوسيتوز veut dire exactement direct macrophage. Non, pas forcément. Très bien. Donc نبداو. عندنا 4 grandes étapes ولا 4 phases. نبداو la première étape. Bon نقراوها d'une façon générale ومن بعد في le dessin نexpliquer. D'accord? صح. هنا qu'est-ce que j'ai essayé de faire? حبيت نكتب le nom تاع les étapes ou les mots clés برك في chaque étape. Après في l'explication تفهموا وحدكم هاد les mots clés باش نتوما تعرفوا في chaque étape واش لازم تشدوا genre le truc le plus essentiel في l'étape هذيك. Donc عندنا la première des choses ولا la première étape c'est la reconnaissance. Donc التعرف. اني كاتبه هنايا PRR pump ولا pumps كان يعيطوا لها pumps. بون الجمع تاع pumps c'est pumps صح. وشنو هادي لا ريكونيسونس وشنو هذا البي ار ار وشنو البامبس صح. سي با ان تروك بزاف واو. دونك تو سامبلومون عندنا لا سيلول فاغوسيتير وعندنا لو ميكرو اورغانيزم تاعنا ولا نيمبورط كال بارتيكول اترونجير. فوالا نيمبورط كال جسم غريب راهم رايحين يجوا يقربوا لبعضهم صح. كي يجوا يقربوا لبعضهم واش راهو رايح يصرى؟ راح يصرى التعرف عن طريق واش راح يصرى هذا التعرف؟ عن طريق مستقبلات غشائيه دونك دي ريسبتور. ان ريسبتور يكون فوق لا سيلول فاغوسيتير سوا الماكروفاج سوا الدندريتيك سوا النيوتروفيل اكسيتيرا اللي نعيطولو بي ار ار. والبامب هدايا راح يكون فوق سطح تاع الجسم الغريب. دونك باغ اكزومبل انا ديت ان اكزومبل ميكرو اورغانيزم دوكو فوق سطح لا بكتيري هذيك ولا نيمبورط ميكرو اورغانيزم هذاك راح يكون كاين البامب. تو سامبلومون كيما راكم تشوفوا هنايا في الديسان واش عندنا ماشي حاجه كبيره. بون عندنا هاديه لا سيلول فاغوسيتير لا فاغوسيت عندها لو نوايو تاعها سي تو تافي نورمال. عندها هادو لي بارتيكول اللي راهم بالفير سي دي ليزوزوم بعد نشوفوا لو رول تاعهم. وعندها مستقبلات غشائيه اللي هو البي ار ار. تو سامبلومون هذا لو ميكرو اورغانيزم تاعنا الجسم الغريب راح يكون عنده بامب. راح يصير تعرف بي ار ار بامب. تسمى هذا حيجي يلصق هنايا سي لا ريكونيسونس. هذه لا بروميير ايتاب تاع لا فاغوسيتوس صح. موراها واش عندنا لاديسيون صح. هنا واش حب يقول لو ميكرو اورغانيزم تاعنا il va rentrer. باش يدخل هنايا لازم حاجه واش راح تصرى لا ديفورماسيون تاع لا ممبران تاع لا فاغوسيت. واش حب يقول راح تخرج لنا ارجل كاذبه ولا تشفاو سي بون زعما لو ميكرو اورغانيزم تاعنا راهو لاصق في البي ار ار. راح تخرج دي بسودوبود. بسودو عفسه ماشي تاع الصح بود سي دي بيي ان فيت ارجل كاذبه بسودوبود وتحيط لنا بال ميكرو اورغانيزم تاعنا ولا البارتيكول اترونجي تاعنا. هذا ما كان جوغ في هاد ليتاب يا ريان دو سبيسيال. يخرجوا لي بسودوبود دونك راح تصرى لا ديفورماسيون تاع لا ممبران بلازميك تاع لا سيلول فاغوسيتير صح. دوكا نروحوا لا 3 ايتاب سي لانجيستيون. Donc
tout simplement واش راني كاتبه l'inclusion dans le phagosome. Donc نعرفوا c'est quoi le phagosome. Donc بسم الله واش قلنا لو كنتفكروا à peu près comme légende واش عندنا الممبران بلازميك نوايو ليزوزوم ومن بعداتك واش راهو رايح يصرى لو ميكرو اورغانيزم تاعنا كي يدخل مور ما يتغلقوا هادو لي بسيدوبود واش راح يصرى في كو هاد لي بسيدوبود خرجوا ومن بعد هنايا باغ اكزومبل راح يتغلقوا دوكو هاد لو ميكرو اورغانيزم تاعنا il va prendre une partie من لا ممبران بلازميك تاع لا سيلول فاغوسيتير دوكو راح يكون محاط بغشاء هو تانيت. هذا الغشاء ولا هذا الحويصل اللي راهو يرفد لو ميكرو اورغانيزم ولا نيمبورت كال بارتيكول اترونجير هو لو فاغوزوم. نولو نعيطولو لو فاغوزوم. سي بون دونك لو فاغوزوم شنو هو اون فيزيكول راح يكون داخلها الحاجه اللي تبلعت عن طريق البلعامه. سي بون صافا ما تخلطوليش هذا فاغوزوم هادوما صغار ليزوزوم. داكور très bien. Donc justement خاوتي راح نقول لكم هاد الليزوزوم واش فيه. هذا الليزوزوم tout simplement فيه des enzymes فيه انزيمات هاضمه des enzymes واش راح يديروا راهم رايحين يهضموا نيمبورت كال حاجه كي يفرزوا واش كاين داخلهم. دونك اكزاكتومون واش رايح يصرى في لا 4 فاز اللي هي لا ديجيستيون اللي هي الهضم. دونك واش رايح يصرى راح الفاغوزوم يتلاقى مع الليزوزوم. دونك لو تروك هذا الفيزيكول الكبيره راهي رايحه تتلاقى مع الفيزيكول الصغيره هاي ليك هنايا هاي ليك جاو لهنايا وتلاصقوا فيها راهم رايحين يشكلوا لنا لو فاغوليزوزوم. دونك سهله فاغوليزوزوم جايه من فاغوزوم وليزوزوم. داكور très bien. Donc كي تصرى راح تصرى لا فورماسيون دو فاغوليزوزوم à partir de quoi à partir de la fusion اتحاد le lysosome مع le phagosome tout simplement. Il y a rien de spécial. Après واش راهو رايح يصرى tout simplement هذايا le phagolysosome. Le lysosome اللي دار la fusion مع le phagosome il va libérer le contenu تاعو معناتها الانزيمات هادوك لي زونزيم اللي كاين فيه راهو رايح يدير تفكيك تاع هاد الجزيئه اللي هي الميكرو اورغانيزم تاعنا. دونك سي لا ديجيستيون راح يدير لها هضم. كي يدير لها هضم راح تولي فوالا سي بون ما يسحقهاش. دونك تو سامبلومون واش راح يدير لها راح يدير لها اكزوسيتوز اطراح خلوي اكزوسيتوز. دونك راهو رايح يهضمها ويدير لها اكزوسيتوز. باغ كونطخ خاوتي لا ديجيستيون تقدر ليكزوسيتوز ما تصراش ما بلوتو ما تصراش غير بهاد لا فاصون بلوتو لا ديجيستيون. علاش باسكو ماشي شرط توجور لي زونزيم هما اللي يفكوا الميكرو اورغانيزم. باغ اكزومبل تقدر تصرالنا اسيديفيكاسيون ليدروليز هي لا ليبيراسيون دي زونزيم والتفكيك ولا تقدر تصرالنا ثاني لا برودكسيون دي ديريفي توكسيك دو لوكسيجين. واش حب يقول تو سامبلومون كي يكون كاين لو فاغوليزوزوم راح يخرب في الكومبوزيسيون تاع الميكرو اورغانيزم تاعنا هذا ويرجعوا يفورميلو دي برودوي توكسيك à partir de l'oxygène. واش راح يصرى اوتوماتيكمون برودوي توكسيك راهي رايحه الميكرو اورغانيزم تتفتت راح تصرى لها لا ديجيستيون. دونك تو سامبلومون راح تتفكك تقول شي تخدمت نفس الخدمه تاع لي زونزيم اللي كاين في ليزوزوم. Voilà, après l'exocytose bien sûr parce que ما نسحقوهاش. Voilà. Une seule petite remarque هنايا كاين واحد لي بارتيكول ولا واحد لي سبستانس si on veut dire واسمهم لي هامليك هنايا فوالا واسمهم les opsonines. Voilà. Donc c'est des substances نلقاوهم فوق la membrane plasmique تاعوش attention تاعوش تاع الميكرو اورغانيزم. واش راهم رايحين يديروا راهم رايحين يفاسيليتيو لا فاغوسيتوز. واش حب يقول on va prendre un exemple زعما هذا C3B. C3B c'est une substance اللي راح تكون فوق سطح الميكرو اورغانيزم تاعنا. elle va faciliter la phagocytose. tout simplement la cellule phagocytaire راح يكون عندها récepteur معناتها مستقبل راح يستقبل لنا سي 3 بي. تسمى عندها هاد سي 3 بي بلاصتها في لا سيلول فاغوسيتير وين تلصق. دونك تو سامبلومون سي ار بي ولا سي 3 بي سي دي زوبسونين راح يكونوا فوق البارتيكول اترونجي تاعنا
étrangère ولا étranger bon en fait راح تكون فوق سطح الميكرو اورغانيزم تاعنا. ومن لوتر كوتي في لا سيلول فاغوسيتير راح يكون عندها لو ريسبتور تاعها تو سامبلومون ils vont faciliter la phagocytose. هذيك لا سيلول فاغوسيتير يكون عندها ريسبتور، هذه يكون عندها هذا، راح تلصق بلو فاسيلمون، لا ريكونيسونس راح تصرا بلو فاسيلمون، و لا فاغوسيتوز راح تصرا en fait directement voilà si on peut utiliser هذا le terme. Donc voilà, normalement لحقنا لا فان تاع هاد لا فيديو. جيسبر تكونوا فهمتوا ابوبري لا فاغوسيتوز، قلت لكم شي واعره وتشبه بزاف تاع تيرمينال. فوالا نورمالمون لي مو كلي هذا هما اللي لازم تشدوهم وتسحقوهم. نتلاقاو في فيديو جديد. دابا راني رايحه نديرهم هكا صغيرطين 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 باش ما تكرهوش وتشوفوا كل نهار وحده هكا باش ما تجيش لا شارج عليكم. وهذا ما كان، تهلاو بزاف في روحكم. ما تنساوش ولا عجبتكم هاد لا فيديو ديروا جيم، دخلوا ان كومونتير، ولا ما كنتوش مابونيين في لاباج واش راكم ديروا في هاد الحياه ابونيو. وفوالا ولا كنتو حابين تولوا parmi BMR family ابونيوني sur Instagram، je suis trop active تما. وهذا ما كان، تهلاو بزاف بزاف في روحكم. وهاد الريزومي باي ذا واي تلقاوه في لاباج ديالي فيسبوك اللي تاني نخليها لكم. تهلاو بزاف في روحكم. بيس.